باليوم اللي عرضت عليه الزواج اجيت لحتى احكي لك كل شيء. قبل كتير حاولت بس يعني قبل الرسالة بس ما كنت حس حالي اني جاهزة. بالوقت يلي رفضتيني وبكل مرة فقدتك فيها وبعد كل الكسب كنت عم بعيش عذاب كنت بحس انه فيني ألمسه. تمنيت وقتها أحرق لك قلبك وبكل قوتي وبكل غضبي. حبيت غرقك باليأس يلي كنت عايشه. أنت ما كان فيك تتحمل الحقيقة وكنت حاسة إنه ما عاد تطلع فيني هاي النظرة لما تعرف. كتير حاولت إني أنا أقنع حالي بإني أحقد عليكي. كنت حابب انتقم. شو كان صار لو عرفت كل شي مني أنا؟ ما بعرف. كنت رح فكر كمان إني عم عيش كذبة ولا كان ممكن إني صدقك بشكل أسهل. أخذتي مني الشي الوحيد يلي صدقته هو أنتي وبعدها ما ضل شيء اتمسك فيه. ووقتها ما تحكمت بغضبي. قديش اخذت معنا وقت وشو اللي عملناه ببعض؟ لو صدقتك من الاول كنت اجيت لعندك ولا كنت الي بكل كذبك وحتى بصدقك وبكل شيء كمان. بس أنا كنت عم بتعذب وتصديقك كان موت لإلي. هديك الليلة وقت اجيت لعندك بقميص النوم الأبيض حسيت إني قتلت حالي. أنا لما شفتك وقتها كرهت حالي عرفت لأني تمنيت ألمسك حتى بهديك الحالة الحمرة المقرفة ونظراتك البعيدة. ما كان في شي بيشبهك. يلي عرفته وقتها ريحتك. لو ما طلع لنا خليل شو كان صار فينا؟ ما حكينا بهذا الشيء. لا ما حكينا. انت قلت يلي حسيت فيه ومو اللي فكرت فيه. لو ما عشنا هداك الكابوس كيف كنا بدنا نرجع لبعض؟ مو مهم كيف كان بدنا نرجع مع بعض بس كنت بعرف انه رح نرجع وهي رجعنا. كان كتير صعب علي اني افكر كيف ممكن تكرهني وكيف بدنا نرجع لبعض. وشو كنت مصدقة كمان؟ كنت مصدقة انه افترقنا. بكل مرة كنت شوف البنات معك وبكل مرة تسكر الباب بوشي وقت كنت تضرب الحيطان حتى ما تضربني. كنت صدق انه نحن انتهينا. طيب كيف قدرتي توقفي؟ كنت بعرف انه حبنا ما انتهى. انا بس حاولت افكر بهذا الشيء وانت تركت حالك لتعصي. هديك الأيام كل ما كنت شوفك وسكر الباب بوشك
كنت انهار. وانت كيف قدرت توقف؟ بهداك اليوم وقت كنت مربوط بهداك التخت، وقفت لما تخبطت كرمالك، لما قلتي لي حبيبي وقفت. هلأ هذاك اليوم لما رجعت مع هديك البنت ضليتوا مع بعض؟ برأيي ما في داعي نحكي بهالشغلات. ايه؟ أمير لا تتهرب. بشو حسيت؟ لما لمست وحدة تانية وبستها. أمير معلش تقلي بشو حسيت؟ حسيت إنه قديش أنا كنت بكره حالي وقديش كنت بكرهك كمان فريحة. إني قديش كنت واحد مسكين وعاجز. أنت مصدر قوتي. أنا آسف. أنا اللي آسفة. أمير فكرتي تركتك ورحت؟ أمير أنت أجدب شي؟ كنت رح أطلع لبرا ودور عليك. يعني كنتي رح تدوري علي برا؟ حلو. كل الوقت مشان نجيب هدول؟ بتصيري حلوة لما تعصبي. أمير احكي لي وين كنت؟ يعني مو معقول كل الوقت كنت عم تشتري غراض؟ استني للمساء. يلا هالمرة رح نعمل الأكل أنا وياك. شوفي البسي هدول. اللي صار شي؟ خلص البسي رح نطلع لبرا. بس كنا رح نحضر الأكل. رح نطلع شوي بعدين بتساوي. أنا جاهزة. غمضي عيوني. ليش؟ غمضي. أوعك تفتحيها. هدول حلقات أمي؟ أنت كيف جبتهم لهون؟ يلا تعي.
بس التلج حقيقي. وانت حقيقية. ما في طرحة ولا بدلة عرس، حتى ما في خاتم حطه بإصبعتك فريحة. هون وهلأ وبهي الحالة بتقبلي تتجوزيني؟ جابت الخير علي كتير، بتمنى تجيب لكم الخير لكم كمان، وطول العمر وعلى نفس المخدة تضلوا عايشين مع بعض يا رب. أمير صراف أورو بتقبل بفريحة يا ألماس عروسنا لك. بقبل. وهلأ بعلنكم زوج وزوجة. بهي اللحظة كرمالي رح ينبض مثل ما عم بتطلع بعيونك فريحة صراف أورا. حبك أمير، رح ضل حبك طول العمر. أنا هلأ رح أكل من طبخ مرتي، ما هيك؟ تسلموا إيديك، طيبين كتير. ليش متضايقة؟ ما بعرف، بس ما تخيلت إنه نعمل هيك، يعني انه ابي وامي ما يكونوا معي بهذا اليوم واتزوج بدون علمون. حبيت تخبري امك؟ لا، انا ما فيني خبرها على التليفون. طيب حابه انه نروح لعندها؟ ما فينا نروح، انت ما بتعرف جو الضيعه تبعنا.
أول ما نوصل لهنيك الكل رح يعرف بالقصة، وما بدي بابا يعرف بالموضوع بهالطريقة. أنا رح ضل جنبك دائما، وبس تجهزين نروح لعند أمك ومنحل الموضوع مع أبوكي كمان. أمي ممكن تسامحني ببساطة، بس بابا ما رح يسامحني أبدا. يعني بضل بقول ما بدي أحكي وما بقدر، بس يعني رح نتركها لفريحة مع هداك الشاب هيك وما رح نعمل شي أبدا؟ إذا هو إجا بكرة وقال خدوا بنتكن أنا ما عاد بدي إياها، وقتها شو رح نعمل؟ سهر بس خرسي وبلا ما أزعجك بآخر هالليل. بكفي بكفي، حاجة هيك سيار، وبهذا البيت ما عاد حدا رح يذكر هالاسم أبدا. خلص أنا ما عندي بنت، يا بتسكروا تمكنوا بتقفلوا منيح، يا أما يلي ما رح يقدر وبده يضل يحكي بهالموضوع، أنا هلأ بهاللحظة بحمل حالي وبطلع من هون. بما أنه نحن تزوجنا معناها وصلنا لنهاية القصة. برأيي وصلنا لمحل صارت فيه مرتي تحكي وهي بلشت تسكر. مو بيقولوا بنهاية القصة عاشوا مع بعض بسعادة؟ يعني وصلنا، ما في قصة انكتب فيها بعد هيك. رح نكمل الحكاية. جيب شوية حطب. Thank you.
أمير أنا كتير متوترة، ماني مرتاحة وكتير خايفة. جد أنا آسفة، بعرف إنه هي أهم ليلة بحياتي وأنا هلأ خربت كل شيء. لا تحكي هيك فريحة، طالما أنت موجودة هون هالليلة مهمة. أنا فهمان عليك، أنا ناطر هذا اليوم من زمان كتير، بس مشانك بتحمل كل شيء وفيني ضل انطرك كل عمري. قومي خلينا ننام. يمكنك الاشتراك في قناتنا لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو وتشغيل الإخطارات لتكون أول من يشاهدها.